ممكن يكون ابو الهول اتنقل، فهو كان موجود في زمان هنا. هو ابو الهول اللي جابه هنا. ايه الاحراج ده؟ ايه بقى ده؟ ما ده حاجه معروفه في البلد، مش عايزه اقول طلعت حرب ولا ايه. ابو الهول اللي جابه هنا، هو هنا فين؟ احنا ابو الهول ده مش هو عند الاهرامات؟ تمام. ممكن يكون ابو الهول اتنقل، فهو كان موجود في زمان هنا. ابو الهول اتنقل امتى ده؟ اكيد 1900. لهنا ولا من هنا للهرم؟ لا اخر حاجه كان في الهرم. اخر حاجه دي كانت امتى؟ اخر حاجه لا انا كنت لسه هناك قريب. كنت لسه هناك وكان في الهرم موجود؟ مش في الهرم، هو كان كان جنبي. طب ده تمثال ايه؟ ده تمثال خناتون او توت عنخ امون. طب الميدان ده ميدان؟ مش عارفه. تفتكري ابو الهول قبل ما يروح الهرم هو هنا؟ ده فين بقى مثلا؟ ممكن يكون في الهرم نفسه، يعني الهرم بقى عادي، شارع الهرم نفسه او مدينه نصر. ايه ده؟ تفتكري ليه ابو الهول كان في مدينه نصر؟ حاسه ان يعني مدينه نصر ومصر الجديده كان اقدم الاماكن زمان. بيهدي اعصابه يعني. بس انا عارفاه، يعني انا عارفاه بشوف كتير، بس ما انا مش حاسه مدينه نصر برضه تحرير. حاسه ان هي مكان قديم بس الناس كلها كانت عارفاه قبل زمان يعني. قبل زمان؟ يعني قبل ممكن مهندسين ومعادي وكده. طبعا ده ميدان رمسيس، وده تمثال رمسيس، ده من المعالم الرئيسيه كانت في مصر يوميها. بسبب التمثال ده اتسمى الميدان رمسيس، لان هو كان قبل كده اسمه ميدان باب الحديد. باب الحديد ده اللي هو المكان بتاع محطه القطر بتاعت القاهره يعني. ماشي. ايه ده؟ لا ثواني. لا هو مش ده رمسيس، مش ده تمثال رمسيس. انا شفته في المتحف، عرفته. أوكي. ايوه هو ده رمسيس، واتنقل قريب قوي للمتحف اول ما فتحوا المتحف. يعني هو دلوقتي موجود في المتحف المصري الكبير، ونقل التمثال من مكانه للمتحف ده كان معمول له احتفاليه، اتعمل له تشريفه ملكيه. ده تمثال احد الملوك المصريين، فلازم يعامل بشكل ملكي يعني.